يعني بعد 41 سنة متابعة مباريات وكرة قدم، يمكن هذه أجمل بطولة شفتها في حياتي للعرب بصراحة. مكان، ملاعب مذهلة، الحقيقة قطر تشكر على ما تقدمه لنا من إبهار. واحلى شيء انه الفيفا هي المستلمه، ما في عمك خالك وحب خشوم، ما في من هذا بالموضوع بالمره. ولو البطوله كلها بكفي وشفنا بس مباراه مصر والجزائر، حقيقه كان مبسوطين. اول مره بشوف جمهور بيصفق على انذار، العالم كله لا مبسوط دي مبسوطه يا جديده عصام. بالنسبه لنا، كنا سجلت جول مش بس. سمعت بس مجموعه لا كانت متعه لاخر ايه. لحظه بامانه شديده. وبعدين المجموعه بشكل عام توقعناها اقوى شوي بموضوع السودان ولبنان، كانوا حلوين. لا حلوين بس حلوين لاخر بس لحظه، السودان كانوا كويسين. كان اللي كان بصراحه الحلقه مفاجاه الاضعف في المجموعه، غريب ما فيش يعني. كلام يعني.